الاهلي بيستقر على ضم امام عاشور بعد انتقال حمدي فتحي للوكر الاماراتي. الاهلي فكر في امام عاشور بعد تمسك حمدي فتحي بالرحيل بدايه ماتش الوداد، ماتش الذهاب، ماتش العوده، كان ده القرار النهائي لحمدي فتحي. امام عاشور مفيد للنادي الاهلي ولا لا؟ يعني بنسبه كبيره مفيد، وبالذات بعد انتقال حمدي فتحي للدوري القطري. امام عاشور من اللعيبه المميزه في خط وسط نادي الزمالك قبل ما يحترف في الدوري الدنماركي، وعلى ما اعتقد هي كانت محطه للانتقال للنادي الاهلي. كل الاشاعات بتقول ان امام عاشور مش هيروح النادي الاهلي، فكره القيم والمبادئ وان ده غلط في النادي الاهلي وكده. كلنا مخطئين، كل انسان مخطئ، وممكن يكون في ظل الظروف اللي بيمر بها نادي الزمالك، وان اغلبهم بيطلع يهاجم النادي الاهلي مجبر طبعا من رئيس نادي الزمالك او المعزول مرتضى منصور، فطبيعي لازم تتوقع حاجه زي دي. لكن امام عاشور هي صفقه تمت نهائيه خلاص. 3 مليون دولار بينضم امام عاشور من الفريق الدنماركي ماكلاند بعد رحيل رسمي لحمدي فتحي. اعتقد النادي الاهلي فكر فيها صح. النادي الاهلي فكر فيها في ظل احتراف حمدي فتحي، كان هيبقى فيه فجوه في المنطقه دي لو ديانج اتصاب او السوليه اتصاب، وقفشه يعني ما بيديش الدور قوي زي حمدي فتحي. حمدي فتحي كان صخره في المنطقه دي بصراحه. امام عاشور يعني انتقاله للنادي الاهلي انا ما اعتقد هي هتبقى خطوه كبيره في حياته. فكره انك تبقى جاي من العشوائيات وتتنقل في فرقه كبيره ليها سيستم وليها نظام، ده بحد ذاته يفرق كتير مع اللاعب. صفقة إمام عاشور تمت بنجاح، يعني صفقة إمام عاشور خلاص ما أعتقدش فاضل فيها بس إن يعلن رسمي وخلاص. لكن كل المواقع الدنماركية الرياضية أكدت إن الصفقة تمت، وكان بقالهم أسبوع في المفاوضات جدية. يعني هم بقالهم فترة بيتكلموا مع إمام عاشور، بس المفاوضات مع النادي الدنماركي كان بقالها أسبوع. رسميا إمام عاشور في النادي الأهلي بداية الموسم القادم. طيب استعدادات الاهلي والزمالك لمباراه القمه. مباراه القمه في الدوري بتيجي بعد خلاص الاهلي حسم الدوري عن طريق سيراميكا وبيراميدز بعد فوز سيراميكا على بيراميدز 2-1. الاهلي توج بالدوري رسمي للمره 43. بيرجع الدوري لبيته مره اخرى بعد غياب سنتين فاز بيهم الزمالك. النادي الاهلي ما اعتقدش يعني هيفرط في الاحتفال قدام نادي الزمالك. مباراة الأهلي والزمالك دايما بتبقى خارج الحسابات. الزمالك بقاله 5-6 ماتشات بيفوز على ما أعتقد فوز عشوائي. يعني الزمالك بيفوز فوز يعني مفيش فيه، خلاص كل الأندية بعدت أفريقيا، مفيش مركز بيحارب عليه. ممكن بس التصريحات اللي هي مليئة بالاستفزازات إن احنا نمسك مركز ثالث عشان خاطر نبعت الاتحاد الأفريقي نشارك في دوري أبطال أفريقيا زي ما الأهلي كان مركز ثالث وشارك. ما اعتقدش الكلام ده يتنفذ، لان في لوائح وفي قوانين بتطبق عليها. الاهلي شارك علشان كان نهى الدور الاول في المركز الثاني، او نهى الدوري في المركز الثالث، بس ده نهى الدوري. لكن هي كانت اللائحه اتحاد الكوره ان لو الاتحاد الافريقي طلب الفرق المشاركه في بطولات افريقيا هيبعت الفرق بترتيب الدور الاولاني. فكان الاهلي الثاني، وبعد كده لما كمل الدوري كان المركز الثالث. الزمالك بيحاول يلعب في الحته دي، بس ما اعتقدش الاتحاد الافريقي هيتدخل فيها. هيقول لك ده شان داخلي، الاتحاد المصري بعت لنا الفرق المشاركه في افريقيا وكونفدراليه، ورسمي اهلي بيراميدز دوري ابطال، الزمالك فوتشر كونفدراليه. الاهلي والزمالك، الزمالك بيرجع له الثلاث لعيبه بتوع المنتخب الاولمبي بعد طبعا خساره النهائي امام المغرب 2-1 في مباراه يعني مباراه صعبه، مباراه عصيبه. يعني اللي اتفرج عليها شاف المنتخب ادى اداء كويس رغم بيلعب ناقص، لكن ما بلاد حيله. المغرب على ارضها وفوز بكشع، وموضوع كبير هناك في المغرب انك ترجع ببطوله من هناك دي صعبه شويه. عملها النادي الاهلي في نهائي دوري ابطال افريقيا لما تعادل مع الوداد، وكانت خطوه ايجابيه للكره المصريه انهم يجيبوا بطوله من قلب المغرب. الاهلي طبعا داخل المباراه على ما اعتقد كامل العدد. الاهلي طبعا باستثناء حمدي فتحي اللي خلاص يعتبر انها اتفاقه مع الوكر الاماراتي الوكر القطري. النادي الاهلي داخل المباراه يعني على ما اعتقد هو فل 100%.
النادي الاهلي هيلعب المباراه وهو طبيعي جدا، دوري محسوم، واخد دوري ابطال افريقيا، ماشي بمستوى ثابت بقاله فتره كبيره. نادي الزمالك بعد المدرب الجديد اسوسيورو، فوز متتالي على ما اعتقد. هو يعني بيحاولوا يظبطوا الفرقه، يعني بيحاولوا خلاص ان الفرقه هنستقر على كده، لكن ما اعتقدش لو حصل دروب بكره في ماتش الاهلي الزمالك هيخش في دوامه تانية. يعني ان الفرقه دي كانت بتفوز عشوائي، وده اللي انا باكده، ان فوز الزمالك بكره على ما اعتقد هيبقى صعب، بس ان فوزه ياكد المكاسب اللي هو بقاله فتره ماشي بيها. رومونتادا اللي عملها قدام فوتشر بعد 2-0 ويرجع يفوز 3-2، الكل شاف ان الزمالك قوي ويقدر يرجع. وارجع واقول لكم ان ده كله فوز عشوائي. الزمالك في يعني السنه دي الفرق الكبيره اللي هي منظمه واقفه على رجليها لاعبها للاسف ما عرفش يطلع بالثلاثه بونت او ما عرفش يكسبها، وده بانت جدا. ماتشات كبيره، الاهلي وبيراميدز في الكاس لما خسر، حتى الاسماعيلي في ظل يعني بيصارع من الهبوط فاز على الزمالك في الدور الثاني. طيب ايه اللي هيبان بكره؟ اللي هيبان بكره الفريق اللي هادي، وعلى ما اعتقد النادي الاهلي هيبقى هادي. النادي الاهلي داخل المباراه فايز بالدوري، فايز بالقاب كتير السنه دي، ما اعتقدش هيفرط في الماتش بتاع بكره، كمان عايز يحتفل ويفرح جماهيره، فالموضوع هيبقى صعب على نادي الزمالك طبعا. طيب النادي الاهلي مع اتحاد العاصمه الجزائري في كلام على صفقه بالعيد، لعيب كبير ولاعب جامد في اتحاد العاصمه، وعلى ما اعتقد اتحاد العاصمه مش هيفرط فيه، لان اتحاد العاصمه هيلعب سوبر افريقي مع النادي الاهلي والظروف عنده مش متاحه انه يفرط في لاعيبه كبيره عنده. النادي الاهلي في مفاوضات مستمره مع مهاجم سوبر في ظل يعني عدم توفيق، انا شايفه عدم توفيق من اللعيبه، يعني اللعيبه كويسه جدا. محمد شريف، حتى شادي حسين هيمشي وما خدش فرصته قوي، بس خلاص بشكل رسمي هيطلع اعاره. بيرستاو لعيب خطير بس مش راس حربة صريح. كهربا رغم لعبه اغلب الماتشات راس حربة، لكن كهربا مش راس حربة صريح انك تعتمد عليه في ماتشات كبيرة وانت داخل على يعني الفترة الجاية ماتشات صعبة وسوبر افريقي وداخل كاس عالم اندية والسوبر لليجا الافريقي اللي هيتلعب بتاع 8 فرق طبعا. فما اعتقدش النادي الاهلي، لا النادي الاهلي داخل في مفاوضات كبيره مع لعيبه كبار. لازم يخلص في صفقه منهم. ده كمان طلب المدرب كولر مأكد على موضوع المهاجم، هو عايز مهاجم سوبر، عايز مهاجم يجيله ربع فرصه يخلصها. فالموضوع هيبقى النادي الاهلي مركز فيه جامد وهيخلص في صفقه قريب جدا. النادي الاهلي بيعيش احسن فترات حياته. النادي الاهلي الفتره دي اللي احنا فيها يعني كررت ايام الجيل الذهبي، تريكا ومتعب وبركات وبلافيو، لكن الفتره دي في ظل صراع الكوره وصراع الفلوس بقى اقوى كمان من الكوره. لا اللي بيخلص صفقه دلوقتي بتتحسب له، يعني اللي بيخلص صفقه بتتحسب له. نادي الزمالك موضوع صعب، حجز الارصده في البنوك ده مخلي نادي الزمالك التحرك لمعظم اللعيبه اللي هو عايز يخلص فيها صعب، وده بعد سبورتنج لشبونه البرتغالي لما رفع القضيه وكسبها وتوقف القيد لنادي الزمالك فترتين. طيب تصريحات ميدو بيصرح ان احنا هنخلص القضيه مع سبورتنج لشبونه وهنأيد الصفقات اللي احنا عايزينها. بناء على كلام ميدو انه هيخلص صفقات، انه يعني هيتفق مع النادي البرتغالي ان هيقسطوا المبلغ. طيب النهارده النادي البرتغالي رفض تقسيط المبلغ وعايز المبلغ كاش. هل الزمالك قادر انه يدفع لسبورتنج لشبونه في ظل الازمه الماليه اللي بيمر بيها المبلغ كاش؟ برضه ما اعتقدش. لازم يبقى في حل سريع لنادي الزمالك، لازم يبقى في خطوات اسرع لنادي الزمالك. نادي الزمالك بيمر بفتره صعبه السنه دي، من اسوأ المواسم اللي قضوها الفتره اللي فاتت، فالموضوع صعب لنادي الزمالك، وكمان مشارك في البطوله العربيه وهيخلص البطوله العربيه يلاقي كونفدراليه. في موضوع كبير مستني نادي الزمالك، لازم الزمالك يكون مستعد له، لازم الصفقات يعني تكون على قدر نادي الزمالك.
اللاعب اللي جاي ده جاي يلعب لنادي الزمالك، ويبقى عارف ان هو جاي يلعب لفرقه كبيره بتلعب على البطولات. ما اعتقدش ان الزمالك هيقدر يخلص صفقات سوبر السنه دي في ظل الازمه الماليه اللي بيمر بيها. للاسف الزمالك بيطلع من دوامه يخش في دوامه جديده، يطلع من دوامه يخش في دوامه جديده. كل تصريحاتهم بتدل ان في هدوء وفي استقرار، لكن للاسف هي تصريحات لتهدئه الاجواء بس مش اكتر، لكن اجواء مشتعله داخل نادي الزمالك في ظل تاكيد المحكمه عزل مرتضى منصور. فكل التوفيق.